الخسائر كانت من الطيور 1.4 مليون بيرد. بال 2001 في هونغ كونج الوباء بالاتش 5 ان 1 ايضا قتل 1.2 مليون طير، والخسائر كانت 3.8 مليون دولار. بال 2003 الوباء باوروبا بالعكره او السلاله ال 7 ان 7 30 مليون بيرد دسترويد يعني، والخسائر الاقتصاديه بالدولار 314 مليون دولار. وين يعني تتوزع الاصابات بالانفلونزا الافيان انفلونزا فيروس؟ طبعا طبعا دائما هي هذه قاعده بالديفلوبد كونتريز اعتيادي الاصابات قليله هذا، والاجراءات يعني كلها مضبطين امورهم واللقاحات والامور كلها زينه، لكن المصيبه وين؟ دائما هي في اسيا ودول الباسفيك والميدل ايست اللي هو الشرق الاوسط وافريقيا. الموربيديتي والمورتاليتي بالهيومن يعني الاصابه والوفيات للانسان. بالنسبه للسلاله الاسيويه اللي هي H5N1 طبعا قلنا معدلات عاليه من الوفيات 60%، والاتش 7 يعني اللي بها اتش 7 هو الاتش 9 فيروسز اللي تحمل هذا السب تايب ايضا تم تشخيص حالات بالانسان وتشبه الهيومن انفلونزا. طبعا اكو ايضا انتي بوديز افداد للانواع الاخرى من